السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمد. هذا الفيديو بحكي فيه عن أفضل تشكيلة لسفينة تير 3 ولكن تحت ال15، اللي هي بتجي مع المكافأة اليومية. يعني دمجت أنا صواريخ الاس 500 الروسية مع الار يو ام 139 الأمريكية. هلا عدت الفيديو أنا مرة تانية، سجلته مرة تانية، والمرة الثانية حتى كمان طلع فيها مشاكل بالصوت، ولكني حنزله مثل ما هو، ما حعدل فيه. فالصوت لو كان فيه قصص، يعني لو خربان الصوت، يعني هو كيرس اصلا ما حدا هيشوف الفيديو. ف بس والله. طيب طفيت صوت اللعبة لأنه صار فيه مشاكل كتير، وحتى صوت الجيم نفسه لما علقت أنا طلع فيه مشاكل، فحعلق من البرنامج. هلا حاشرح أنا هون طريقة عمل أول شي صاروخ ال ار يو ام الأمريكي، لأنه هو بيشتغل على طريقتين، يعني له هدفين. أول طريقة إنه بيقدر يضرب السفن عادي جدا مثل أي صاروخ. تاني طريقة بيقدر يضرب الغواصات، بيشتغل كأنه توربيد، بيدخل بقلب المي وبدمر الغواصة. الصاروخين سريعين، والصاروخين دمجهم واطي نسبيا، يعني مو مثل الصواريخ التقال. يعني الصاروخ الروسي بيضرب سفن عادي، ولكن بنفس الوقت بيقدر يضرب طيارات. هي ميزته. شوف انا دخلت انا فايت ضد اثنين، وهذول الاثنين انا ما اخذت منهم ولا كل، سرقوا لي اياهم. شوف مجزر واخر شي ما بيطلع لي شي. كمان حاطط المروحية الصينية، نسيت اسمها، ولكن هي كمان تير 3. ما انتبهت انه تير 3. ما بعرف ايش دخل، بس شو بدي يحكي يا عم. انا اصلا لما بلعب وانا ساكت. فهون كنت انا حاخد الكل بس سرقوه. شوف هون طبخوني طبخ. ضرب الغواصة ودمجها. وفي معلومة تانية للي ما بيعرف يعني وحالتي حالة، انه هاي الصواريخ الخفيفة، لو تلاحظوا انا لما جربت لو وجهت على التوربيد الامريكي كيف دخل بالبحر، ممكن تصد التوربيد وتدمره يعني. وبنفس الوقت ممكن تضرب فيها الغواصة نفسها. هون انا ما بعرف شو كنت بحس، بس ضربت. كنت عم بجرب هون صاروخ الاس 500 الروسي. لو تلاحظوا كيف ضرب المروحية وهي بالجو. الصاروخ الامريكي هلا في كتير ناس عم بتدور عليه وبدها اياه، لانه عم بيضرب الغواصات. صراحة انا مو كتير عاجبني، يعني بما انه دمجه قليل هو والامريكي هو الروسي يعني. ماني معتمد الا الان سفينة رئيسية علي قيمة لحد ما اوصل تي ار 3، وما بقالي شي يعني. صرت ليفل 14 شوي. اكتر شي معتمد عليه لما بدي العب تير 2. طبعا أنا بلعب رومات، انا ما يوتيوبرية، ما بلعب لحالي كتير. بلعب بالتير 3 تير تير 2 بالرومات. بلعب بالشيناي، معروف هاي بين المحترفين. وبالتير 3 يا اما هاي اللي بالفيديو، يا اما الوحدة التانية الروسية. هون خلص الجيم بدون ولا كل، ودمجي كان عالي تقريبا، مو عالي يعني، بس 300 ألف وصفر كل. فقدت الأمل وكنت عايد التسجيل ومليت وبس. والله دوي كل الفيديو تسليك للسما. وأصلا عم بسجل يعني من برنامج كاب كات، ما عم بسجل من قلب الجيم. وحبيبي تسلم عمر، هذا الفيديو من شهرك.